السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. آخر الأخبار أن اليمن سيقطع 90% ولا 95% من انترنت العالم. والله الآن أنا سعفني الحوثي كون يسب عنده إمكانية كيفاش ينقص الأكسجين ويقتلنا، ينقص أكسجين، قطع أكسجين، قطع الماء إذا عندك قدرات. لان ما شحنا كشعوب عربية والله ما نستاهلوا باش ندقوا فوق الارض. نقولها لكم صراحة مني انا وروح. كرة القزم التي قزمت الشعوب العربية وكأس افريقيا خوتنا يموتوا. الفرق شهوله ما بينك وبين اللي كان يرقص في الرياضي ريال، انه هو كان يرقص ومرشق وانت البوله كرة القدم. وهمك الاهم هو المدرب تاع المنتخب جا ولا راح، لا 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 قفاز بهراوه. حنا والله العظيم ما تاع كرة قدم، ما تاع حنا تاع مطرق وصرحة، حنا ما نديفلوبوش تدخل كرة القدم ومورا كرة القدم la tension طلع لك، تهرس التلفزيون تاعك قدن هكا وقفير والسب في الدار، هادو لا زيادة. والشعب الأردني العاهل تاعه يصرف في كرة القدم تزامنا مع القصف، الناس تموت في 24 ساعة أكثر من 116 شاهد. شرف الأمة العربية راح، لا هيبة لا نخوة لا مبادئ والو. الشعب الأردني باش نقول لكم ديروا حرب أهلية، ذوقنا الحروب الأهلية ونعرفوا مرارتها بلا طريق. طيبات الارزاق تفوت من عندكم، تدخل الحدود، تروح عند الكيان، عند اخوه القردة والخنازير، نتوما تستغلوا في ماتش تاع بولا بلا طريق. راكم امه الله يبارك بلا طريق. كاش كيما معبر تعرفها راه مبلعها ولد فوزيه، بلع انت تاني، تخليش les camions تاع الماكلة وتاع طيبة الكيوي والاناناس من الاردن والسعودية والامارات، فوتو خوتنا للجوع. لما اللي سمعت هذيك المرأة اللي قالت اولادي ماتوا وهما مشي كالين، تما والله ماني نستمن الماكلة. بنادم ماشي راه يزكي في نفسه ولا يلعبها متاثر ولا، والله العظيم لا راني في شحال من يوم اللقمة ما سبنيتهاش. تما كاين غير اليمن، اليمن اللي ذاق الحرب ومرارة الحرب والحصار. احنا ما شفنا والو، احنا ما استعمرتنا فرنسا، ما شفنا جوع، ما قملنا. تقول احنا عايشين في عالم وحده، حتى الدعاء في المساجد سبحان الله وقل. علاه علاه كيما هكا، علاه اضعف الايمان، اضعف الايمان انك تدعو لخوك. قلة قليله مشايخ تعدها الاصابع هكا اللي راه هذا تدعو وتجاهد بالكلام. اما نحن انا نهار اللي سمعت في البرلمان الجزائري صاي قرب بالحرب، والله لا فرحت، انا قلت باغي صاي الوشيك تبدا تستمر ساعة. اللهم انصر اخواننا في غزة والحقنا بهم مجاهدين منتصرين ان شاء الله، او شهداء محتسبين. الله يخفى عليهم ان شاء الله. بردا وسلاما على اليمن الشجاع، يمن العروبة، يمن التاريخ. السلام عليكم.